السلام عليكم، معكم ام تاري. انا راني حبيت نوريلكم، انا عندي هذه غرفة صالة حبيت نغيرها، انا راني نخدم فيها. هذه حبيت نوريها لكم، هي لسه وهي في طور الجهاز البناء، راني نعاود فيها. من بعد كي تكمل نديرو الفيديو الثاني. اللهم صل وسلم على الحبيب ام ساري. ترجع لكم ان شاء الله بربي مع فيديوهات اخرى. وبصح عندي قناة ثانية اسمها تدابير عائشة الاغواطية. احبائي اللي حابين يتبعوني يدخلوا لتدابير عائشة الاغواطية.